السلام عليكم ورحمة الله الزلف اللون. بونجور تو الموند، مرحبا بكم جميعا. ويلكم everybody. إن شاء الله تكونوا كامل بخير وعلى خير. مرحبا بكم في قناتي سيما كوك بوك. اليوم جبت لكم إن غوسيت اللي هي تليتلي اون فورم دو غراتان اللي إن شاء الله تعجبكم. فرجة ممتعة. شكرا.
اي فوالا لحقنا لا غوسيت تاعنا اللي كانت تليتلي اون فورم دو غراتان، ان شاء الله تكون عجبتكم. ميرسي بوكو وشكرا لمشاهدتكم الفيديو حتى الاخير. وعلى هذا نقول لكم جربوا هاد لا غوسيت باسكو هايله بزاف وبنينه، ونقول لكم على هذا دمتم في رعايه الله وحفظه، والسلام عليكم.